تشتاق لها يا حمد؟ من؟ جواهر؟ اي تشتاق الجواهر. اشتاق له شوق الحمايم ولا الضوامي للمراشيف، بمن لهافه شوق عايم عليه والوجدان يا حيف. لا عاد قم رح صوبها لك واتركني بروحي. انا قصد الله ثم قصدك يا اخوي انك تقنع ابوي وامي. بالاول اسمع راي ابو البنت، ان وافق اسير صوب ديرتك، وان ما وافق ابو جواهر وش لازمة التعب يا اخوي؟ انا عين العقل يا عمي جاسم. رايك ان نطلب جواهر بدون ابوي وامي بدون سوقه يا اخوي يا جاسم؟ ما عليك انت الشيخ جاسم يا عمي، هو السوقه وهو الجاهه وكل شيء. الشيخ جاسم على العين والراس يا خلف، بس يلزمنا موافقه الوالد والوالده يا اخوي يا جاسم. ما قلنا لا، بس خلني ارتب الموضوع بالاول وان شاء الله ينجح. ينجح ينجح بعون الله ثم عونك يا شيخ جاسم. يا حمد يا اخوي يا عونك، انا هويت قبلك، كانت البدر بسماه، كانت بيل هافت شوق يمها ما توصفها تواصيف شاعر ولا اقلام كاتب، ومثلك يا اخوي كانت غريبه، واهلي واهلها ما وافقوا يجوزون اياها. مت يا اخوي، مت وانا حي. اويلي وش صار يا عمي؟ سالفه طويله يا خلف. خلى المهموم بهمه يا خلف. يا ساتر يا رب، وما تجوزتها بعدين؟ لله، كنت صغير وتسرعت، كل الخلايق سمعت بيها، ما كان على لساني الا اسمها، واهلها خافوا على سمعتها وجوزوها لولد عمها بالقوة. الله يستر عليها. لهالسبب ما اريدك تخاف وما اريدك تضيعها من يدك، وانا ابغي اجوزك اياها وترى ان نجحت. احس اني ما علينا، لو كان حظ السعد لايم لكانت الدنيا على الكيف. شيخ جاسم يا عمي يدري وش يسوي، خلك مثل ظله، انا شايف انه يسوي الصحيح. اللي تشوفه يا اخوي. على بركة الله. يوبا يوبا، خير؟ لفانا ضيف. ضيف؟ حيا الله بالضيف. هلا بضيف الرحمن. ان ما خاب ظني هالضيف الشيخ جاسم. الشيخ جاسم ما غيره؟ اي بالله. يا حياه الله، وش يريد الشيخ جاسم منا؟ الله اعلم. يا هلا يا هلا ومرحب. حيا الله الشيخ جاسم. حياك الله يا مرحب. شلونك يا ابو ناف؟ الله يبارك فيك، هذه الساعة المباركة اللي جيتنا فيها. حياك، تفضل. يلا يا مرحب يا مرحب. هلا يمه. هلا هلا بولادي. خير يمه؟ قال لي خلف ودي شيان. كل خير يمه. يا ما حاسنا صدف، شوف ما زارتنا اليوم. يا هلا بزوينة. سلم على بنت عمك. كيف حالك يا بنت عمي؟ هلا ولد عمي، شلونك يا حمد؟
الحمد لله. أقول للولوة تجيب القهوة. لولوة يا لولوة. لولوة يا زوين. علامتك يا زوينة. سلامتك. الله يسلمك. أسمعك آخر قصيدة كتبتها؟ كتبت قصيدة ثانية؟ إيه، وهذه القصيدة عزيزة على قلبي. زين، هاتي سمعينا. من يسمعك يا زوينة، من يسمعك لما انقلبتش يا حوينة يوجعت يوجعت. مستحي أقول تاليها. لا لا لا، قولي. كفي كفي. حبك أنت يا ولد عمي ما هو بضحك. آه يا زوينة، من يمنعك؟ يمنعك؟ من يردعك؟ من ينصحك؟ وش رماك بالهوى يا زوينة؟ روح يا زوينة، الله يقطعك. تضحك يا ولد عمي؟ لا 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 يا زوينة، ما هو بقصدي. كفي. وش يضحكك؟ لا لا العفو، تذكرت شيء يضحكني. وفي. يعني مو هو عاجبك قصيدي؟ لا لا لا، قصيدك زين يا زوينة. أقول لك وفي. يا المرتشي عالسيف ظليت أغني لك ليلي نهاري، سيفك جرحني يا حمد ويلي. بين الخلق والناس حبك فضحني يا حمد ويلي. آه يا زوينة، قلبك يفضحك.